السلام عليكم شباب، رجعنا لكم بفيديو جديد بعد انقطاع اسبوع مدري كم يوم، باستراتيجية تصعدك ل arena 5 بكل سهولة شباب. اسهم، صاروخ، حشد minion وكمامة، يا كمامة اشوف فلتتها. المهم هاي الاستراتيجية ممكن تصعدك لل arena 5 او تصعدك ل6. راح ارويكم هجمة ثواني وراجع لكم. ورجعنا لكم يا شباب. هاي الهجمة شلون دليت الخصم، كون هي تقدر بيها خصمك تهجم من هاي الزاوية اليسرى او والنوب قبل تركض على اليمنى وتدله مثل ما تشوفون بالهجمة. اول شي ذبيت ال musketeer، قلت خلنا نشوف جيشه. هو غلط من ذبلي البيكا والتسريع. شوف قبل قضى عليه البرج القنبلة هو ال boom tower، ذب ال Valkyrie، وهاي لقطة صحيحة مال ال Valkyrie. حشد ال minions هذا بالاسهم هنا على مود خاف يروح على الاسهم هيك حرامات. الامير كلش يفيد، لازم عندك امير وتطويره يكون 2 او 3. مثل ما تشوفون ذب ال Hog Rider، انا عندي skeleton وبالون. عاد الخطوة مثل من الساعة هو كتير غبي حشاكم، لان عاد الخطوة مرتين ونسى يذب السهام، تأخر بالسهام وخذوا كمية كبيرة من برجه. شوفوا شباب خلي تراني يسرع الوقت هيك العب وياه، جاي بس ادافع وشوية هاجم بين ما يتسرع الوقت. ما بقى شي ويصير الحماس في الهجمة. شوفوا شباب الانسان لحد الان مطي مجال، راح يذب حجم منو انا متابع له شمرت له السهام قبل لا يشمرها، والبالون حتى لو هاي شمرت له ما وصل. لو ما وصل البالون كان بقى بالبرج 900 وبما جوا. عاد الخطوة نفسها همه رابع مرة، نعرف قد ما يفكر. وانا من شمر الاسهم استغليت، لبيت له حشد المينونز و هالصخام والامير، واخذت البرج منه بسهولة. ذبيت منه، رجعت له بهجمة منه ما دام كثير مخلص وما عنده شي يضرب فوق، فجيت خاف يذب حشد المينونز وعفت الهوك ياخذه شوي من البرج، وانا اقدر اخلي ما اخذ البرج قبل بس ادافع، بس شنو سويت اخير دقائق اخذت من هالبرج بال musketeer. هاي حشد ال minion، ومثل ما تشوفون يا شباب طيب ما اعرف شو يسوي، داخ يعني هجم له من صفحتين داخ. وراح اراويكم هجمة ثانية وخليكم بالفيديو. ورجعنا لكم بالفيديو. هذا كان خصم غبي، خلنا نشارككم الفيديو. كان غبي درجة أولى، شلون أخذت عليه 3 توت بكل سهولة. أنا أحب اللي يبدون بال Valkyrie، عندي ال boom tower يقضي عليها بسرعة، والساحرة أو البرابرة، أنا كلها مضاربين هال boom tower. شلون قتل الساحرة وهذا ليش كلتهم تطلعون على ال giant أو أي شيء من هذا القبيل، ال giant وال hog وأي شيء مثل أي شيء تكرهونه، وحشد منه مضاد للبالون وكل شيء. أنا ما توقعت الأمير هيك يسوي ضرر ببرج التاج، هو الغبي ما دافع بالساحرة، شو اسوي له؟ فأخذت عليه 3 توت بسهولة. طقيته سهام، أنا أقدر أطقه قبل صاروخ وطيحه، بس شنو قلت خلنا نحمسها شوية، وقلت أداء جيد وشحته، وما أخذ منه أي تاج ولا أعطيته مجال. أخويا بالاستراتيجية راح أطلع لكم الجنود. مثل ما تشوفون هذا الجيش هو البالون، حشد minion، صاروخ، سهام، جيش هياكل عظمية وال skeleton، boom tower، فارسة، امير. اقدر اطوره بس ما عندي فلوسه. بس كان عنده بس ما طورته. واذا عجبكم الفيديو اعطونا like واشتراك بالقناة، و bye شباب.